نلتقي اليوم أصدقائي لمعرفة ملف. لنفترض نحن موظفين في شركة ولدينا ملف إكسل، وهذا الملف له ميزات معينة تم تنفيذها من قبل موظف آخر، ونحن نستطيع أن ندخل من الإنفو الخاص بهذا الملف ونطلب منه Inspect Document خصائص خاصة. يظهر لنا هذا الجدول. هذا الجدول يوضح لنا ما نحن نطلبه من ميزات تم تنفيذها في هذا الإكسل. هل تم إخفاء أعمدة؟ هل تم إخفاء أسطر؟ هل تم إخفاء هل تم تنفيذ رؤوس وتسجيل أعمدة؟ هل تم تنفيذ داتا مخصصة؟ هل تم استحداث تعليقات؟ يوجد عدة خيارات، ومن هنا نستطيع عندما نطلب منه سكريبت أن يعرض لنا ما هي المنفذ. هنا نستطيع أن يقول لا يوجد أي خلية فيها تعليق، لا يوجد أي كذا، لا يوجد أي عمود تم استنجاده كتاريخ، لا يوجد أي. فإذا يعطينا نتائج خاصة بهذا الملف. نحن لكي لا نبحث في هذا الملف ونستوجد ونكتشف ما تم تنفيذه في هذا الملف. إنها ميزات موجودة في الإصدارات الحديثة ما بعد 2010. على 2019 يوجد الأوفيس. هذه الميزات لا نستطيع أن نراها هنا في الملف التنفيذي، لأن النسخة التي أعمل عليها هي نسخة بال2010. تم تنفيذ هذه الصور عندما كان لدي نسخة مستحدثة. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة. أرجو أن تكون المعلومة مفيدة لكم. وفي النهاية أعود وأذكر في ميزة اليوتيوب عن طريق اختيار اللغة التي تناسب البلد التي تسكنون فيها. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة ومفيدة لكم وللجميع الذين يهتمون بميزات الإكسل. إلى اللقاء.